واتساب فريندز، ان شاء الله تكونوا كويسين يا رب. لو دي اول مره ليكوا هنا على الشانل، انا لارا واهلا بيكم معانا. النهارده هنبتدي سيريز 4 فيديوهات على تنظيم المطبخ. النهارده هنبتدي بالتلاجة، الاسبوع الجاي هنعمل الفريزر، والاسبوع اللي بعده هنعمل البانتري او الدولاب بتاع الاكل، واخر اسبوع هنعمل تحت الحوض. فلو انتوا حابين تتعلموا ازاي تورجنايز بيتكم لايك ا باس، ميك شور انه تعملوا سبسكرايب وتدوسوا على الجرس عشان يوصل لكم الفيديو بتاعي بتاع كل اسبوع لما بنزله. خليني بس اقول لكم حاجه قبل ما نبتدي. كل واحد التلاجة بتاعته ما بتشبهش التاني، يعني انا ممكن اللاي اوت اللي انا عاملاه في التلاجة بتاعتي مش هيمشي على التلاجة بتاعتكم، فكل واحد يعني يتويك الطريقه دي علشان تنفع طبعا مع التلاجة بتاعته، لانه مش كل التلاجات بتشبه بعض. فانا هعلمكم التكنيك ازاي تنظموا الحاجه في التلاجة بشكل انه تبقوا شايفين كل حاجه وتبقى كل حاجه اكسسبل وباينه لكم، وازاي تقللوا الفود ويست بانه ازاي نعمل ستور الاكل بطريقه مظبوطه عشان يقعد معانا اكتر، عشان ما نبعزقش الاكل ونرميه في الزباله. والحاجه التانية اللي عايزه اقولها لكم قبل ما نبتدي، انه التلاجة لو عايزينها تفضل رايقه ومترتبه، لازم الستيبل ايتمز اللي هم الحاجات اللي بنشتريها كل اسبوع، اللي هو لبن، بيض، زبادي، I don't know، اي حاجه انتوا بتشتروها كل اسبوع، الخضار معين، خيار، طماطم، اي حاجه بتشتروها كل اسبوع لازم يبقى لها مكان سبيسيفيك في التلاجة، يبقى هو ده مكانها. انا عارفة انه مش هحط حاجة تانية بدلها في المكان ده، فبالطريقة دي التلاجة هتفضل رايقة، لانه الحاجات بتاعتي اللي انا بشتريها كل اسبوع لها مكان محدد. اول حاجة هعملها اني هفضي التلاجة خالص كده. انا هشوف ايه الاكل اللي لازم انظمه، وفي نفس الوقت هرمي اي حاجة بايظة او قديمة. طبعا لو انتوا عايشين في بلد فيها اورجانيك ويست كولكشن، ياريت لو نرمي الاكل ده في الاورجانيك ويست، علشان ده طبعا احسن للانفايرمنت. وانس التلاجة فضيت خالص، ساعتها هقدر انضفها. بالنسبة لي انا بستعمل مية وخل مع essential oils علشان انضف فيها التلاجة، او بغسل البنز بالمية والصابون. انا هبعمل لكم فيديو تاني علشان اقول لكم فيه ازاي انا بعمل my own cleaning products، لان انا ما بستعملش chemicals عشان انضف بيتي. بعد كده بفضي كل الجبن واللحوم الباردة في كونتينرز بيتحطوا في التلاجة. يفضل انه ما يبقاش مدورين، لانه الكونتينرز المدورة بتاخد مكان اكتر في التلاجة، ويفضل كمان انه لو يبقوا ازاز علشان it's healthier بالنسبة لنا، وبيقعدوا فترة اطول من البلاستيك، وكمان it's better for the environment. اول حاجة هقولها لكم اللي لازم تكيب in mind انه الهواء البارد تقيل، فالحتة اللي تحت في التلاجة كل ما نزلته تحت في التلاجة كل ما هيبقى ده أبرد. فكل ما هو لبن ومنتجات ألبان، وكل ما هو لحمة باردة، أو لحمة لما بتطلعوها قبل بيوم علشان تسيحوها أو كده، لازم تبقى في الشلف اللي تحت في التلاجة، علشان ده أسقع حاجة في التلاجة. في حاجتين لازم اقولها لكم على البيض. البيض اولا لازم يبقى في الحته اللي في التلاجة اللي هي اكتر حته التمبريتشر فيها ما بتطلعش وبتنزل كتير، فده اللي هو يوجولي نص التلاجة. فحاولوا قد ما تقدروا انه البيض تحطوه في الشلف اللي في النص. انا عارفه انه في ناس كتير بتحط البيض في الباب، انا شخصيا كنت واحده من الناس اللي بتحط البيض في الباب، لاني متخيله ان هو الباب يعني هي المكان اللي محطوط في الباب ده معمول علشان البيض، بس هو مش مظبوط، لانه الباب ده اكشلي اكتر حته في التلاجة بيحصل فيها فلكتويشن في التمبريتشر بتعلى او بتنزل، فما تحطوش بيض او لبن او حاجات كده في الباب. الحاجه التانية اللي عايزه اقولها لكم على البيض، انه البيض لازم يفضل متغطي، لانه البيض بياخد الريحه بتاعت التلاجة. فوذر بقى تسيبوه في العلبه اللي بتشتروها فيه او تحطوها في علبه بلاستيك تاني، ميك شور انه يبقى على طول متغطي، يا اما في علبته متغطي، يا اما تشتروا علبه إلها غطا. لو عندكم حاجة في منها 2، واحدة مفتوحة واحدة مقفولة، خلوا المقفولة ورا في حتة مش ريتشبل قوي، والمفتوحة قدام علشان تبقى قدام عينيكم.
هنا استعملت كونتينر عشان احط فيه كل الجبن الصغيرة بتاعت السناكس بتاعت ابني، فبالمنظر ده انا شلتهم من العلب بتاعتهم اللي كانت واخدة مكان كبير وخليتهم كلهم يبقوا مع بعض for easy access. افتكروا دايما انه الشلف اللي فوق في التلاجة دي ادفى حتة في التلاجة، فلازم نحط فيها الحاجات اللي مش محتاجة برودة عالية. انا هنا حطيت كل اللفت اوفرز بتاعت الطبيخ، وحطيت كمان البصل اللي كنت واخدة منه حتة. كل ما هو فريش هيربز اللي هو البقدونس، الكزبرة، اي حاجة من دي لازم تتحط في مية علشان تقعد اكتر فترة ممكنة. اما بالنسبة للسبانخ او الخس او اي حاجة اللي هو الليفي جرينز دول، علشان تفضل قاعدة معاكوا اكتر وقت ممكن، حطوا لهم ورقة اللي هم البيبر تاولز، او حتى لو ما عندكوش الورق ده ممكن تحطوا لهم فوطة حتى، لانه لما بتحطوا بيبر تاول او فوطة او كده هو بيابزورب الرطوبة اللي في الورق ده، فبالشكل ده بيعيش معاكوا فترة اطول. اما بالنسبة للبرودوس اللي هم الخضار والفاكهة، على قد ما تقدروا حاولوا تخلوهم كل حاجة مع بعضيها، لانه في خضار وفي فاكهة بيطلع نوع من الجاز معين بيبوظ بقية الخضار والفاكهة. بالنسبة للطماطم لو هي مش مستوية حطوها برا التلاجة، بس لو هي مستوية حطوها في التلاجة عشان تعيش معاكوا اكتر وقت ممكن. اما بالنسبة للسلري فانا بجيب بيبر تاول وببله وبعصره كويس جدا وبلفه حوالين البيس بتاعت السلري علشان يفضل فريش اطول وقت ممكن. هتلاحظوا كمان انه في الكريسبر جورز دول الدراج اللي هي تحت في التلاجة اللي بنحط فيها الخضار والفاكهة، فيها حاجة اسمها humidity control. دي مش موجودة في كل التلاجات، بس لو عندكم الفيتشر دي في التلاجة بتاعتكم استعملوها، لانه مش كل الخضار ومش كل الفاكهة محتاجين نفس الديجري اوف رطوبة. درج الخضار يوجولي بيتحط على هاي، ودرج الفاكهة يوجولي بيتحط على لو. بالنسبة للمربات والزبدة والكوندمنتس اللي هو الكاتشب، الماسترد، اي صوصز كده ممكن تتحط في الباب لانها ما هياش محتاجة برودة عالية جدا. انا قررت انه هخلي الباب اللي على اليمين يبقى فيه كل المخللات والكوندمنتس بتاعتي، والباب اللي على الشمال هحط فيه المربات والزبدة. لو عندكم الباكجز الصغيرة بتاعت الكوندمنتس اللي بتيجي من الريستورانات ما ترموهاش، حطوها في كونتينر صغير وحطوه في التلاجة عشان تبقوا تستعملوه. لو لقيتوا عندكم دوبليكيتس لحاجة معينة في التلاجة، يعني انا هنا عندي الزيتون والمخلل كان في منه كذا علبة، حطيتهم مع بعض في 2 كونتينرز علشان ياخدوا معايا مكان اقل. احسن طريقة تخلوا تلاجتكم ريحتها حلوة انه تحطوا فيها بيكنج صودا. انا هنا استعملت ملاحة، بس اي كونتينر صغير المهم انه يبقى عنده خروم فوق، املوه ببيكنج صودا وحطوه في التلاجة. انا ما عنديش قمع فاستعملت البارشمنت بيبر، لفيته حوالين بعضه وعملت بيه قمع، بس طبعا لو انتوا عندكم قمع استعملوه. وادي الفاينل ريزلت.
ان شاء الله تكونوا استفدتوا من المعلومات اللي اديتها لكم النهارده وحفزتكم كده انه تروحوا وتنظموا ثلاجتكم بطريقه بسيطه بجد. يعني it doesn't have to be حاجه زي اللي هو الصور بتاعت بنترست. اولا هي ما هياش مخزن، ثانيا يعني اوكي انا عايزه الحاجه تبقى شكلها حلو وكل حاجه، بس انا مش عايشه في ميوزيوم. الحاجه لازم تفضل براكتيكال علشان تبقى ايزي اني استعملها وايزي ان انا اعملها منتين وكل الكلام ده. مين اللي هيقعد يغسل ال 15 بن اللي تتحط في الثلاجه دي كل مره اغسل؟ وزي ما قلت لكم ده اول فيديو من سيريز 4 فيديوهات هنعملها على تنظيم المطبخ. فلو عايزين تتعلموا ازاي تنظموا بيتكم ومطبخكم وتعملوا امبروف اللايف ستايل بتاعكم، اعملوا سبسكرايب ودوسوا على الجرس عشان يوصل لكم الفيديو الجديد اللي بنزله كل اسبوع. شكرا جدا لمشاهدتكم النهارده، واشوفكم الاسبوع الجاي ان شاء الله. باي باي.